Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu wassalam ala ashraf al-Mursalin. Bonjour tout le monde. Toujours dans le cadre du cours qui porte sur l'œuvre qui s'intitule Candide ou l'optimisme, يعني الدروس اللي عندها علاقة ب Candide ou l'optimisme. غادي نكمل الشرح ديال deuxième chapitre, donc le second chapitre. Donc هضرنا على le premier chapitre, دابا غندوزو نهضرو على le deuxième chapitre. Donc le titre, regardez بأنه كل شابيتر هنا عنده لو تيتر. هذا الحالة اللي هي شوية غريبة في هذا لو تكست ديال فولتير، يعني كل شابيتر عنده ان تيتر. Ce que devint Candide parmi les Bulgares, ce que devint، لاحظوا بأنه le verbe devenir ici conjugué au passé simple. Donc هذيك ce que devint، normalement le verbe devenir يعني كيف أصبح Candide parmi les Bulgares. لأن قلنا في الشابيتر نيميرو 1 راه في الآخر تطرد من لو شاتو. دونك à la fin du premier chapitre Candide a été expulsé par le baron. طردوا لو بارون، ودابا غادي نشوفوا واش غيوقع له شي لي بولغار. parmi les Bulgares، parmi هي من بين، ولكن من بين هنا كنقصدوا بها عند، يعني وصل عند لي بولغار. Candide chassé du paradis terrestre. Candide chassé du paradis terrestre. chassé يتطرد من لو بارادي تيغستر. لو بارادي تيغستر هو الجنة الأرضية. لاحظوا بأنه لو بارادي هي الجنة، ولكن هنا الجنة الأرضية شنو كيقصدوا بها؟ يعني بالنسبة له لو شاطو هو راه سي ان بارادي، بالنسبة له القصر اللي كان ساكن فيه، لأنه بالنسبة له راه واحد الجنة. Marcha longtemps sans savoir où. Marcha, c'est le verbe marcher، كان غادي كيتمشى. longtemps مشى واحد المدة طويلة. sans savoir où، بلا ما يعرف فين غادي. où هنا لو lieu. pleurant، il pleure، كان كيبكي. levant les yeux au ciel، كيهز عينيه للسماء. les tournant vers، les tournant souvent، les tournant هذيك اللي كتعود على les yeux. tournant souvent يعني غالبا كيدور غالبا عينيه فين؟ vers le plus beau des châteaux، تيدور عينيه لذاك القصر اللي خلاه موراه le plus beau des châteaux، بالنسبة له أجمل قصر. qui renfermait la plus belle des baronnettes. renfermé زعما هنا بحال الذي يحتوي، دونك هذاك لو شاطو يحتوي على la plus belle des baronnettes. la plus belle زعما أجمل baronette. baronette هي بنت لو بارون، c'est-à-dire بنت لو بارون، بنت لا بارون اللي هي mademoiselle Cunégonde. il se coucha زعما ينعس. sans souper، sans souper نقدروا نقولوا بلا ما يتعشى، بلا عشاء. au milieu des champs، au milieu وسط لي شون دوك الحقول. entre deux sillons، ما بين جوج ديال الخطوطه. دوك الحقول دوك الخطوطه اللي كيكونوا الخطوطه ديال زعما مثلا خطوطه ديال الزيتون، ولا خطوطه ديال البطاطا، ولا ديال الجلبانه، ولا هذا كيتسموا لي سيون. لا نيج تومبي ا غران فلو. لا نيج هي الثلج بدا كيطيح ا غران فلوكون، واحد الكومات كبار، الثلج كيطيح بشكل كبير. كونديد تو ترونزي. كونديد تو ترونزي، ترونزي بحال قلتي يرتجف، كيترعد، مرون في دماغه، محطم الى غير ذلك. دونك هذه ترونزي. سو تخينا، سو تخينا هي جر رجليه، يعني المهم هنا بحال لابشه، ولكن هنا سو تخينا هي شي واحد كيكون عيا مدقدق فيه الجوع، ما فيه ما يتحرك، تيبقى غادي مجرجر رجليه. سو تخينا لو لوندومان. لو لوندومان هو اليوم الموالي. فيغ لا فيل فوازين، حدا واحد المدينه قريبه، واحد المدينه تما قريبه. كي سابيل، ديك المدينه شنو كان سميتها؟ وغادي هنا دار كان كيستعملنا لو بريزون، كان كيستعملنا لو باسي سامبل، ولكن هنا استعملنا لو بريزون. يعني المدينه تسمى، ماشي كانت كتسمى، ولكن ربما مازال كتسمى. فال ديربرغ، فالدبرغ، هوف، تراكبرغ، ولا ما عرفتش شي ديك هوف، دورف. يعني هادو سميات اللي هما معقدين شي شويه. ربما هنا قال لك راه ما شرحنا يمكن من بعد، قال لك كتعني الفيلاج والجبال وزعما والقريه الى غير ذلك. المهم هذه السميه ديال المدينه اللي مشى لها ما تهمناش حنا. لاحظوا السميه سي ان مو توجور بيزار، هاد السميات ديما بيزار مخربقين ديال اللغه الالمانيه يمكن. نايون بوان دارجون، نايون بوان دارجون ما عندوش فلوس. مورون دو فان، كيموت بالجوع. مورون دو فان كيموت بالجوع. اي دو لاسيتود، لا لاسيتود سيتادير لا فاتيغ، العيا، راه معش ناعس بلا عشاء بلا والو، دونك راه يصبح عيان. s'arrêta tristement à la porte d'un cabaret. s'arrêta، regardez هو رجعنا للباسي سامبل، وقف. تريستومون هو حزين. على بورت في الباب. دان كاباري، الكاباري هو بحال واحد البار اللي كيشربوا فيه الناس الخمر وداك الشيء. دو زوم ابيي دو بلو، جوج الناس ابيي كانوا لابسين لو بلو، لابسين الزرق. لو روماركير، شافوه. علاش بالضبط هذوك جوج الناس لابسين الازرق؟ لابسين الازرق هنا تيعني بانهم يلاه كاجاو في العسكر، يلاه دخلوا لارمي. دونك لي بلو بحال دابا مثلا في الجيش،
الا مثلا الناس اللي كيدخلوا للجيش الا عيطوا لهم لي بلو، ما معنى لي بلو؟ لي بلو هما الناس اللي يلاه دخلوا باقيين جداد في العسكر مازال ما قدامش، هذوك اسمهم لي بلو. غوماركيغ شافوه، اش قال؟ شي واحد من دوك الجوج قال لصاحبو كاماراد، قال له صاحبي ديلان. دونك ديلان شكون اللي قال هاد دي قالها شي واحد من دوك الجوج ديال جوج الناس. ديلان قال له فوالا ان جون هوم تري بيان في، فوالا ان جون هوم، قال له هو واحد الشاب، فوالا ان جون هوم هو واحد الشاب كيقصدو هنا كونديد تري بيان في، مصاوب مزيان. ما معنى مصاوب مزيان؟ حنا غنشوفو كي لا طاي غوكيز اللي عنده لا طاي زعما هي الطول، غوكيز المطلوبه زعما القامه ديالو المطلوبه. ما معنى بيان في؟ زعما مقاد طويل هو هذاك، ما مريض ما والو ما عوج ما معاق ما حتى شي حاجه، يعني تري بيان في. Et s'avancèrent vers Candide. Ils, donc هاد ils, c'est-à-dire les deux hommes, s'avancèrent, تقدموا vers Candide, مشاو لعند Candide. Le prière à dîner très sévèrement. Le prière يعني يطلبوا منه، regardez c'est le verbe prier. Le prier ما معنى prier؟ هو كتطلب شي واحد بإلحاح ولا كترغبو كما تنقولوا، بحال تنقول حنا لا prière هي الصلاة كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى كندعيوه. دونك prière à dîner طلبوا منه باش يتعشى معاهم. لو ديني هو العشاء. تري سيفيلمون يعني بواحد الاداب وبواحد الصواب، زعما بحال قالوا له مرحبا بك جيت تشرفنا انك تعشى معنا الى غير ذلك. دونك لحد الساعه كيبانوا هاد الناس بانهم مزيانين، الله عمرها دار ما كاين حتى شي مشكل، غيتهلاو في السيد يعرضوا عليه العشاء. ميسيو يعني يا سادتي. لور دي كونديد هو اللي قال لهم هاد ميسيو يعني الجمع ديال مسيو واحد وميسيو بزاف. لور دي كونديد قال لهم كونديد افيك اون موديستي شارمونت، موديستي بواحد التواضع اللي هو رائع جدا. اش قال لهم؟ فو مو فيت بوكو دونور، انتم بحال كنقولوا شرفتوني، لونور هي الشرف. قال لهم انتم فو مو فيت بوكو دونور يعني شرفتوني بزاف. مي جو ني با دو كوا، ما عنديش دو كوا، جو ني با دو كوا زعما ما عنديش فلوس دو بايي مون نيكو باش انا نخلص كما تنقولوا نخلص حقي في العشاء. قال لهم ولكن راه ما عنديش باش نخلص، نتوما شرفتوني لانكم استدعيتوني للعشاء ولكن ما عنديش باش نخلص، لان ربما ديك الساعه كل واحد خصو يخلص على راسو. دو بايي مون نيكو. او مسيو، شي واحد فيهم غادي يجاوبو لوي دي لا، لوي دي ان دي بلو، شي واحد قال له من هاد الجوج ديالات قال مسيو سيدي. لي بيرسون دو فوتر فيغور، لي بيرسون يعني الناس، دو فوتر فيغور، فيغور هنا بحال كنقصدوا الوجه، يعني بحال كنقولوا الناس ديال وجهك، تنقولوا حنا حتى بالدارجه الناس بحال وجهك. دو فوتر ميريت الاستحقاق ديالك، يعني انت تستحق كل الخير. نو باي جامي ريان، ما تيخلصوا حتى شي حاجه، يعني الناس بحال وجهك حشو ما يخلصوا معنا العشاء. نو نافيفو با 5 بيي اي 5 بوس دو او، قال واش ما عندكش 5 ديال الاقدام و5 ديال لي بوس الاصابع ديال الهول زعما العلو يعني القامه. يعني هنا بحال بغاو يقولوا له فاش كنترجموا فاش كنقلبوا هاد الوحدات باش كيعبروا الطول كنلقاوها بان زعما بحال قال واش ما فيكش متر و80 ديال الطول، يعني متر و80 سنتيم ديال الطول. وي ميسيو، قال لهم نعم سيداتي سادتي بلوتو، سي ما طاي، قال لهم هذه هي لا طاي ديالي، هذه هي القامه ديالي. ديتيل قال شكون هاد ايل؟ كتعود على كونديد. اون فوزون لا ريفيرونس، فيغ لا ريفيرونس زعما دار واحد الاشاره ديال الاحترام وديال زعما راه قال لهم فعلا هذه هي لا طاي ديالي، راه عندي متر و80. او مسيو ميتيفو اتابل، شي واحد منهم قال له مسيو ميتيفو اتابل. ما معنى ميتيفو اتابل؟ زعما جلس معنا في الطبله. نون سولمون نو فو ديفرايرون، زعما راه هنا بغاو يقولوا بحال زعما قالوا ليس فقط، نون سولمون زعما ليس فقط، زعما راه ماشي فقط نو فو ديفرايرون زعما غنخلصوا عليك وهذا. اذا هاد الناس هادو قالوا له بانهم زعما راه غادي غادي يخلصوا عليه، اذا ما عندوش مشكل في الماكله، زعما غير جلس تاكل معنا راه با دو بروبليم. نو فو ديفرايرون مي ولكن نو فو ديفرايرون مي نو سوفريرون جامي، قال له ما يمكنناش نتحملوا، نو سوفريرون جامي ما يقدرش نتحملوا، ما يقدرناش نقبلوا. كان نوم كون فو، بان شي واحد بحالك، ان نوم كون فو شي واحد بحالك مالو مانك دارجون، شي واحد بحالك ما نقدروش نقبلوا ان شي واحد بحالك ما يكونش عنده الفلوس، مانك دارجون ان ما يكونش عنده الفلوس. لي زوم ne sont faits que pour se secourir les uns les autres. قالوا له لي زوم زعما الناس ne sont faits ما داروش يعني الرجال ما تخلقوش que pour الا من اجل سو سوكورير يعني واحد يعاون واحد لي زان لي زوطر. قال له الرجال يعني راه حشومه، الرجال راه دارو غير باش يساعد شي، دابا انت ما عندكش فلوس حنا غنساعدوك ومره اخرى ربما انت تساعدنا، اذا هذه الرجال الرجله هي ان شي يعاون شي. لاحظوا لحد الساعه تيبانوا ناس مزيانين. Vous avez raison.
دي كونديد قال لهم عندكم صح vous avez raison يا عندكم صح دي كونديد قال كونديد شكون اللي قال vous avez raison كونديد اللي قالها دي كونديد سي سو كو مسيو بونغلوس ما توجور دي قال لهم راه مسيو بونغلوس كان ديما تيقول لي هاد الهضره هادي تيقول لي بان زعما الرجال راه داروا باش شي يعاود شي سي سو كو مسيو بونغلوس زعما راه هادشي اللي مسيو بونغلوس ما توجور دي كان ديما تيقولها ليا الا لاحظتوا انه مازال كيتصنت مازال كيذكر باش بداك الشيء اللي كيقول له مسيو بونغلوس يعني شنو نقول لكم يعني مقتنع بحال مهووس بحال كيامن يعني حرفيا بداك الشيء اللي كان تيقول له مسيو بونغلوس دونك جوسكا مانتنون دونك حنا قرينا دابا الصفحه الاولى ديال لو شابيتر نيميرو 2 كملناها سي سو كو مسيو بونغلوس ما توجور دي Je vois bien que tout est au mieux. Donc, il a ذكرتو chapitre numéro 1 راه بونغلوس كان تيقول دوك لي فيلوزوف لان قلنا فولتير كريتيك دوك لي فيلوزوف دو لوبتيميزم علاش لان كانوا تيقولوا لو موند اي ميور العالم راه جميل جدا وجيد جدا وكلشي فيه زوين الى غير ذلك هو قالها هنا كونديد غادي يعاود الكلام اللي قال له اللي كان تيقول له بونغلوس جو فوا بيان قال له كنشوف مزيان دابا كو تو يعني كل شيء اي او ميو احسن زعما في افضل طريقه ولا افضل حاله اون لو بري داكسبتي كيلكو زيكو اون هنا اون كتعود على هذوك لي دو زوم لو كتعود على كونديد بري يعني طلبوا منه هما طلبوا منه داكسبتي انه يقبل كيلكو زيكو لي زيكو هما واحد لا موني قديمه واحد الفلوس قديمه اللي كان مثلا كتعامل بها يمكن فرنسا في ديك الوقت يعني عطاوه شي ريالات وصافي il les prend هو شدهم il سي كونديد لي دوك الفلوس برون زعما خداهم il veut faire son billet وبحال بغاته هو بغا يخلص يمكن العشاء ديالو ولا شي حاجه بغا يعطيهم زعما يدور معاهم داكشي اللي داروا له ولا هذا اون نون فو بوين اون نون فو بوين ما بغاوش ما قبلوش يشدوا منه الفلوس اون سو مي اطابل جلسوه في الطبله هما يسولوه شي واحد فيهم سولو لاحظوا تلقاو لي كيوم يعرفوا البيرسوناج اللي كيهضر نيمي فو بوين توندرومون قال له الا تحب كثيرا وما كملوش لاحظوا ما كملوش السؤال هو كونديد نقز وجاوبهم قال لهم وي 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 répond-il oui oui جاوبهم قال لهم نعم j'aime tendrement mademoiselle Cunégonde j'aime tendrement c'est-à-dire j'aime beaucoup mademoiselle Cunégonde قال لهم احب كثيرا mademoiselle Cunégonde non شي واحد منهم قال له non dit l'un de ces messieurs قال شي واحد من هاد الميسيو هاد الناس هادو nous vous demandons si vous n'aimez pas tendrement le roi du Bulgare قال له nous vous demandons راه حنا كنطلبوا منك si vous n'aimez pas واش انت ما كتبغيش الا تحبوا tendrement يعني بشكل كبير لو روا دي بلغار الملك ديال بلغاريا الملك ديال لي بلغار لان في القرن يمكن القرن الثامن عشر ما كانش نورمالمون الملك ديال بلغاريا كار ليطا بلغار نو سو كونستيتيو كا لا فان دو 19 لان بلغاريا اصلا ما كانتش في ديك الوقت يعني هنايا المهم هاد ليكسبرسيون تستعملها كون فولتير يمكن شي طريقه باش كيهضر على واحد لو روا ديال بريس ديال كان واحد الملك سميتو فريدريك جوج يمكن لان بلغاريا اصلا ما كانش ديك الساعه عندها ملك المهم تيشير هو لشي ملك كينتقد شي ملك هنايا دي بلغار شنو قال لهم هو بوين دي تو لا ما كنبغيش ما ديتيل قال لك كونديد كار جو نو لي جامي فيو لان ما عمري شفتو قال لهم الملك ديال هاد الدوله هادي ديال بلغاريا ما عمري شفتو اذا ما غاديش نبغيه عادي ما لا احبه لان ما عمري شفتو اصلا كومون قال له كيفاش سي لو بلو شارمون دي روا هو اجمل ملك لو بلو شارمون شارمون يعني واش نقولوا الجمال من ناحيه الوجه ولا الجمال من ناحيه الاخلاق والسلوك زعما انسان طيب الفو بواغ سا سونتي قال له خصنا نشربو من لصحته هكا بحال هكا عاد تشوفوش كيبداو يشربوا الخمر تيقرقبوا دوك الكيسان انا خبيه ولا شي حاجه تيقولوا اسا سونتي او تري فولونتيي ميسيو قال ما تري فولونتيي يعني بكل فرح بكل سرور هذه سيئه يا سادتي زعما غيشرب معاهم اي البوا هو يشرب صوني طاسي يعني هذا كافي لويدي طون قالوا له شو قالوا صافي يكفي احنا شربنا صافي الله يجعل البركه Vous, voilà l'appui, le soutien, le défenseur, le héros du Bulgare. قالوا له ها أنت فاش كنقول شي واحد فو فوالا زعما ها أنت لابوي هو الدعم لو سوتيان السند
لو ديفونسور زعما المدافع عن لو ايرو البطل دي بلغار، زعما قالوا انت غتكون هو الدعم، انت هو السند، انت هو البطل ديال لي بلغار. شنو بغاو شنو كيقصدوا هنايا؟ زعما واش هو هاد كونديد هو اللي غيولي البطل ديال هاد الناس هادو، ولا سادي ينقذوا بلغاريا؟ واش غادي يلعب شي دور كبير من بعد؟ احنا غنشوفو. Votre fortune est faite. قالوا له يعني الثروة ديالك، لو فوق لا فورتون هي الثروة، votre fortune est faite. قالوا له الثروة ديالك صافي واجدة، يعني انت ستصبح انسانا ثريا، انسانا غنيا. Et votre gloire est assurée. la gloire هو المجد. votre gloire est assurée، يعني المجد ديالك اصبح مضمونا، يعني بحال كيقولوا له بان انت ستصبح بطلا، ستصبح شخصا مشهورا الى غير ذلك، يعني تطمعوه. On lui met sur le champ les fers aux pieds. On lui met داروا sur le champ يعني بسرعة كبيرة، فجأة بسرعة كبيرة، les fers aux pieds داروا له حديد في رجليه. ما معنى داروا له حديد في رجليه؟ يعني سلسلوه. كيفاش الناس يلاه قبيله هما كيقولوا له غنخلصوا عليك العشاء وغنتهلاو فيك، ودابا غادي فوتخ فورتون افات، يعني الثروه ديالك هي بحال قلتي ضمنات، المجد ديالك اي تاسيغي مضمون الى غير ذلك. وفي الاخر داروا له كتفوه بالسناسل، رماو له السناسل على رجليه بحال قلتي المينوط. علاش رماو له السناسل؟ اش غيديروا به؟ دونك هادشي غادي نشوفوه في لا فيديو بروشين ان شاء الله. دونك الفيديو الجايه اللي غتكون فيديو نيميرو 2 ديال الشابيتر نيميرو 2. دونك هاد الفيديو هادي غتلقاو مكتوبه عليها كونديد 1 شابيتر 2، بحال في الاول درنا كونديد 1 شابيتر 1، كونديد 2 شابيتر 1، كونديد 3 شابيتر 1، هادو كلهم كانوا شابيتر واحد. دابا في هاد الشابيتر جوج بما انه قصير شويه غنقسمو على جوج، غتلقاو فيه كونديد 1 شابيتر جوج، كونديد 1 كونديد 2 شابيتر جوج. يعني هاد الشابيتر غتلقاو فيه كونديد واحد، تلقاو فيه كونديد جوج، ولكن ديما الشابيتر جوج. اي جو فو سويت ان بون كوراج، والله يوفقكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.